السلام عليكم إذن الإخوان، لاباس عليكم؟ أموركم هانية؟ كل شي بخير إن شاء الله. اليوم غادي ندير واحد فيديو على pour les stagiaires et les étudiants. لي ستاجير و لي زيتيديون اللي ان شاء الله كيقلبوا باش يبداو الباركور بروفيسيونيل ديالهم. غادي نهضروا في هذا الفيديو على ستاج وشنو خصني نعرف وشنو خصني نتعلم وشنو خصني نشوف. اذا الاخوان تسجلوا في الفيديو، ديروا جيم، بارطاجيو باش الفيديو يوصلكم وتعرفوا لي طاش افير. بسم الله. دونك هنا غادي نهضروا على لي طاش ابروندر دون ان ستاج. اول حاجه غادي تخاد في لو ستاج باغ لو ستاجير، يعني اول حاجه من بعد ما تقلب على البيرو تاكسبتا في البيرو ولا في سيرفيس كونطابيليتي، خاص الاحترام، يعني تحترم لي ريغلومون انتيريور، التوقيت، القوانين الداخليه ديال المؤسسه، يعني اللي غادي يكون عندك فيها ستاج. تاني حاجه اللي خاص يعرف ان ستاجير كونطابل هي لو كلاسمون دي بيس كونطابل. يعني لو كلاسمون ديال لي بيس كونطابل سو في par ordre. يعني par exemple les achats يعني كنكلاسيهم par ordre de date، يعني date janvier février mars وانت غادي حتى ديسمبر. ولا كنكلاسيو par fournisseur par date et par fournisseur، يعني كنكلاسي الفورنيسور par date، كل فورنيسور بوحدو في كلاسور واحد ولا في بليزيور كلاسور. المهم يعني كل فورنيسور كنكلاسيه بوحدو بلي دات من الصغير للكبير. لي فونت كيتكلاساو بار اوردر دو نيميرو، يعني من النمره الاولى حتى النمره الاخرى، وما تكونش شي نمره منقصه ولا ما كايناش. يعني راه كاين واحد لو ريسك فيسكال هو اللي هو الغوجي دو لا كونطابيليتي، يعني الا كان شي نيميرو في لا كونطابيليتي ديال الفونت منقز ولا ما كاينش، راه كاين لو ريسك فيسكال ديال ان غوجي دو لا كونطابيليتي. كاين لا بونك الكلاسمون ديالها سو في باغ يعني كاتيجوري ريغلومون فورنيسور باغ شيك، يعني لي شيك كيتكلاساو باغ دات، كيجيو من فوقهم لي زيفي باغ دات، من فوق منهم لي فيرمون ايمي باغ دات، كيجيو من فوق منهم لي زونكيسمون شيك باغ دات، لي زونكيسمون افي باغ دات، ولا لي فيرمون روسي باغ دات، ومن بعد فوق منهم لي زونكيسمون اسبيس. يعني وكل كونطابل كيفاش كيكلاسي. غادي نشوفو لي جورنو كونطابل، l'organisation comptable ou les journaux comptables. L'organisation comptable كتدخل ان سيرفيس كونطابيليتي كتلقى كل كونطابل achat fournisseur، comptable banque، comptable caisse، comptable déclaration، comptable immobilisation. ممكن غنشوفو دابا لي زيكريتور كونطابل. غنبداو ان شاء الله. نشوفو الجورنال achat. premièrement achat de marchandises TVA 20% مع الفورنيسور كامل. فهاد الجورنال achat كندوزو ليكريتور لا فاكتور. achat de marchandises 6111 لور تاكس اللي هو 83333,33 كنديبيتيو 34,55 20% TVA 16,333,67 وكندوزو le fournisseur flux crédit 100,000. هذه écriture achat. غنشوفو écriture achat immobilisation. شرينا واحد لا فواتور من عند رونو ب 140,000 داسيا. 2340 matériel transport on débite 140,000. on crédit 44,81 fournisseur immobilisation 140,000. هذه écriture الإيموبيليزاسيون. جورنال الإيموبيليزاسيون راه كيكون فيه
achat matériel transport, matériel informatique, mobilier de bureau, matériel de bureau, matériel outillage, agencement, installation technique qui confie قاعد les immobilisations. انا عطيتك اكزومبل، يعني عطيت البلان كونطابل لا كلاس 2 وغتشوف شنو هو لوبيراسيون اللي عندك وغدوزها. بيان سور في هاد الحاله هادي ديال داسيا ما كايناش تيفيا، ولكن في لي زوط راه كاينه تيفيا. جورنال بنك، ريغلومون فورنيسور كامل باغ شيك 100,000. جورنال بنك، le journal banque quand enregistrer les opérations de règlement. Règlement Renault par chèque bancaire 140. Donc خلصنا le fournisseur كامل 100,000 غندي نكريديتيو لو كونت بنك 51 41 وغندي بيتيو لو فورنيسور كامل 44 ب 100,000. هنا حنا خلصناه وغادي نخلصو لا فاكتور ديال داسي اللي شرينا 51 41 في الكريدي وغنديبيتي 44 ب 140,000. هادي اكريتور لي زيكريتور في لا بنك، ولا بنك راه كيكون فيها بزاف لي زيكريتور لابي كيدوز فيها. يعني ديما الا خلصنا كتكون في الكريدي، تخلصنا حنا كتكون في الديبي. journal caisse, achat de produits d'entretien en espèces. Donc هنا خلص d'entretien شريناهم ب5000 درهم اسبيس، يعني غنكريديتيو لا كيس، خرجنا الفلوس من لا كيس وغنديبيتيو 6122. غادي نشوفو journal vente. On a vendu des produits finis pour 200,000 au fournisseur Ismaël. La classe 7, 7121, le compte produit fini vendu 166,676 166,666 hors taxe. TVA 44,55 20%, 33,333,33. 34,21 غنديبيتيو 200,000. هادي اكريتور فونت لواحد لو كليون اللي بعنا ليه لي برودوي ديالنا. بيان سور لو جورنال فونت كيكون فيه لا كلاس 7 لي كاع لي برودوي اكسيسوار كنا يعني برودوي دو سيسيون، بعنا شي فواتور، بعنا مارشانديز، بعنا اي حاجه كتكون في هذا لو جورنال هذا. بيان سور لو جور دو ريغلومون دو سيت فاكتور، يعني غادي نديبيتيو لا بنك 51 41 اون كريديتيو 34 21 اللي هو لو كليون 200,000. دونك هنا حنا دوزنا اون فاكتور de vente ou l'encaissement d'elle. Journal audit, bien sûr, les qui de suite déclaration TVA, la paie, les opérations d'hiver, les amortissements, les provisions, les régularisations, toutes les écritures que les médozos les journaux achat, vente, audit et la caisse. وصلنا لنهاية الفيديو الاخوان. ان شاء الله كنتمنى الفيديو يعجبكم. غير بغيت نعطي واحد النصيحة للاخوان لي ستاجير، ما تنساوش انكم تسولوا على اي حاجة جديدة ما عرفتوهاش، والبحث جوجل كتوبة ما كانش سولوا اي واحد، طرحوا دي كيستيون عندي في القناة، ان شاء الله يوصلكم اي جديد وان شاء الله تمشيو بعيد. وكنوصيكم على واحد الحاجه اخرى، هي ان الاحترام وتصغر راسك وتسمع لاي تسمع لي كونطابل ولا لي سالاريي، سواء يسخرك سواء يقول لك دير لي فوتوكوبي دير لي شي حاجه، يعني تما تصغر راسك باش توصل للهدف ديالك. وشكرا، ديروا جيم في الفيديو، بارطاجيو ان شاء الله.